السلام عليكم، أزول فلاون. متضامن مع نوميديا. نوميديا عظيم بزاف يهضر عليها على جال كي غنات بصوتها هذاك. نوميديا كانت تحت مريضة، راحت على la voix. أي مغني قادر تصرالو هكاك. دوك نعطيكم واحد المقطع قبل نوميديا تروح تغنيها وكيفاش كان صوتها، اسمعوا معايا. etc. وعندنا ثاني خيط الروح qui fait aussi l'Algérien، كما على بالكم toujours لازم نخلط ما بيناتهم. راح نغني لهم الاغاني كامل اللي يحبوهم، هم يعيطوا لي نحبكم نحبكم نحبكم، j'ai hâte. دوك نرجع للفيديو ندور، عاود سمعوا صوتها كيفاش كان مريض، كيفاش كانت مريضة. راح نغني لهم الاغاني كامل اللي يحبوهم، هم يعيطوا لي نحبكم نحبكم نحبكم، j'ai hâte de vous voir. نقولها le monde، ما غاديش نخبي، bébé d'amour كتبناها ودرناها. دوك نزيدكم من واحد المقطع كيف كانت نوميديا تغني، ماشي في الحفل، تغني عادي كيما دوك انا نغني هكذا، ما كاش لا ميكروفون، ما كاش la baffle، ما كان. زعيم زعيم كيوي قاع حيان. حبيت تقولوا بلي الناس كامل يمرضوا غير نوميديا اللي ما تمرضش. اسمعوا معايا. دندك في الليل يقبح يلسنسان، يا دندك في الليل يقبح يلسنسان، ما ذنك يهواي ورذي يتسايسان، دندك في الليل. انا عيطاني عادي، ما كانش مريضة، سمعتو صوتها عادي، بصح كي تحت مريضة لا غالب واحترمت الجمرة وراحت تغني، تمسخرتو بيها. وهذه بنت بلادكم، لو كان أجنبية تقولوها الله يشفيك، لكن كي جات بنت بلادكم مسخرتو بيها. الله يهديكم. خاص الجرح ويحرر في سناس تفهم ذاوي أسني متشغي يما إزرغي ذكنا مسفرة، أسني متشغي يما إزرغي ذكنا مسفرة، اسمك ذكمي وبابا غلب الناس ورد.